بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ثم أما بعد، يسرني في هذا اللقاء الطيب المبارك ونحن في أول يوم من شهر رمضان المبارك، شهر البركة والخيرات والجود والفضل والإحسان، أن أتقدم بأسمى آيات التهاني والتبريكات لجمهورية باكستان الإسلامية قيادة وشعبا، ولجميع منسوبي الجامعة الإسلامية بصفة خاصة، من صاحب من فخامة الرئيس الباكستاني الرئيس الأعلى للجامعة، ونائب الرئيس الأعلى للجامعة، وراعي الجامعة، ونواب الرئيس ونائبة الرئيس، وعمداء الكليات والوحدات التعليمية، ومدراء العموم، وجميع أعضاء هيئة التدريس وعضوات هيئة التدريس، والموظفين والموظفات، والطلاب والطالبات، وسائر المنتسبين لهذه الجامعة. أرفع لهم أسمى آيات التهاني والتبريكات بهذا الشهر المبارك، وبحلول هذه المناسبة الطيبة المباركة، التي أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيدها علينا وعلى أمتنا الإسلامية وعالمنا العربي والإسلامي وبلادنا وأوطاننا، ونحن نرفل بثياب الصحة والعافية والسعادة والوحدة والوئام ونبذ الفرقة والنزاع والاختلاف. كما أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في هذا الشهر المبارك، وأن يجعله شهر خير وبركة، وشهر رحمة ومغفرة وعتق من النار، وأن يجمع كلمة المسلمين على الحق والهدى والسداد والرشاد، وأن يحفظ علينا ديننا وأمننا وبلادنا وأوطاننا سائر أمورنا، وأن يحفظ بلاد الحرمين الشريفين، وأن يؤمن الحجاج والمعتمرين، وأن يعيدهم إلى أهلهم سالمين غانمين. ثم أيضا أحب أن أذكر نفسي وإخواني بخصوصية هذا الشهر وبأهمية هذا الشهر. لا شك أن هذا الشهر شهر فضيل مبارك، شهر الجود والإحسان والبر والعطاء، شهر تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق أبواب النيران وتصفد فيه الشياطين، شهر الجود والفضل والبر والإحسان، شهر الحسنات فيه مضاعفة، فالحسنة إلى 10 حسنات إلى 700 ضعف، شهر قراءة القرآن، شهر نزول القرآن، شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر، شهر من فطر فيه صائبا كان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيئا. فضائل هذا الشهر كثيرة وأكثر من أن تعد أو تحصى، وقد خص الله سبحانه وتعالى هذه الأمة بهذا الشهر المبارك، وخص في هذا الشهر ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. ليلة من قامها إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ألا وهي ليلة القدر. هذه الليلة التي هي أرجى أن تكون في العشر الأواخر وفي الليالي الوتر من هذا الشهر أو من هذه العشر، ليلة 21 أو 23 أو 25 أو 27 أو 29، وأرجاها أيضا ليلة 27، كما ورد بذلك عدد من الآثار والوقائع التي تثبت أن ليلة القدر هي ليلة 27. لكن لا يمنع أن تكون في عام ليلة 27 وأن تتنقل، فهي يقدر فيها أرزاق العباد، وهي أيضا فيها خير، ومن قامها إيمانا مؤمنا بالله عز وجل محتسبا
له العمل، فالله سبحانه وتعالى حري بأن يغفر له ما تقدم من ذنبه، ولو كانت ذنوبه بلغت ما بلغت، لأن الله سبحانه وتعالى كريم. الله سبحانه وتعالى رؤوف رحيم بعباده غفور لهم، يحب أن يقدموا له ما يكون دليلا على إنابتهم وتوبتهم وخوفهم منه عز وجل. إذن المطلوب منا في هذا الشهر أن نكثر من قراءة القرآن، لأن الحسنات فيه مضاعفة. لا أقول ألف لام ميم حرف، إنما ألف حرف ولام حرف وميم حرف، والله يعني كريم يؤتي الأجر والثواب الجزيل على هذا العمل. فمن هنا المطلوب منا أن يعني نتفرغ في هذا الشهر المبارك للعبادة، للذكر، للدعاء، للتسبيح، للتهليل، لصلة الرحم، للصدقة، للجود. ولا يحقر أحد نفسه، يجود بما تجود به نفسه، يفطر صائما ولو على تمرة ولو على شربة ماء، يعني يتصدق بما الله سبحانه وتعالى يجود به عليه من الفضل والإحسان والخير والبر. إذن نحن مطلوب منا حقيقة أن نعد العدة لهذا الشهر، وأن لا نجعله كغيره من الشهور، وأن نستغل أوقاته سواء كانت دقائقا أو ساعات، أن نستغلها بالخير والإحسان والبر. سائل الله سبحانه وتعالى أن يعيد علينا هذه المناسبة، وأن يعيدها على أوطاننا وأمتنا ونحن بخير وصحة وعافية، كما أسأله أن يعيده علينا أزمنة مديدة وأعواما عديدة ونحن بأمن وأمان واستقرار، كما أسأله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وعلمائنا ولاة أمرنا وكل من له حق علينا وكل من أوصانا بالدعاء وأوصيناه بالدعاء، وأن يجعلنا مباركين حيثما كنا، وأن يجعلنا ممن وفق لصيام هذا الشهر بإخلاص وصدق فحاز جراء ذلك على عظيم الأجر، وأن يبارك لنا في هذا الشهر، وأن يوفقنا لقيام ليلة القدر، وأن يوفقنا لصالح الأعمال، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير، وهو حسبنا ونعم الوكيل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.